عن جد. ليك شربل الله بيشفى. نفس الحركات بعينيه. ايه ايه تبن. ليش الحمير بتضل رايقة اعصابها؟ تمه هيك. لانه بتاكل تبن. ايه ايه. مع السلامة. مع السلامة يا اخي. ايه الشاش تأثر. ليش بعد بيجيبها البلد مستقيم؟ قالت لك نزلت على بيروت. كلمة. السؤال هلا والله ما بصدق كلمته. ريكسا ومرام.